السلام عليكم ورحمة الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. إن شاء الله هنكمل حل امتحانات كتاب المعاصر فرع الجبر. وصلنا للمحافظة الثامنة وهي محافظة الدقهلية. لو جاهزين يلا توكلنا على الله. السؤال الأول بيقول لي اوجد نون س في أبسط صورة مبينا المجال، حيث نون س بتساوي س تربيع ناقص 2 س زائد 4 على س تكعيب زائد 8، ودي مسألة جمع دالتين، زائد س تربيع ناقص 1 على س تربيع زائد س ناقص 2. الخطوات المشهورة اللي احنا متفقين عليها ان انا بحلل البسط والمقام، بجيب المجال، بعد كده بختصر البسط مع المقام. هنقول ن س هتساوي، ده مقدار ثلاثي وهسأل نفسي كم في كام يدينا 4 ومجموعهم 2، مش هلاقي، فهكتب المقدار زي ما هو س تربيع ناقص 2 س زائد 4. ينزل تحت مجموع مكعبين، عارفين قوس صغير وقوس كبير. الجذر التكعيبي لس أس 3 بيكون س، باخد نفس الإشارة، والجذر التكعيبي للتمانية 2. القوس الكبير ربع الحد الأول، غير الإشارة، اضرب الحد الأول في التاني، 2 س ربع الحد الأخير يكون 4، زائد، وأكمل المسألة. س تربيع ناقص 1 فرق بين مربعين، حل القوسين، الس تربيع س وس، الواحد واحد وواحد، واحدة موجب واحدة سالب. المقام عندي مقدار ثلاثي، كام في كام يديني 2، الفرق بينهم 1، هلاقيها 2 في 1، فأحلل برضه المقدار الثلاثي، نفتح قوسين، الس تربيع س وس، الاتنين 2 في 1، إشارة الحد الأخير سالب، العدد الكبير ياخد إشارة الحد الأوسط والتاني عكسه. بعد كده بجيب المجال هيساوي ح فرق أصفار المقام. هاخد عكس الإشارة اللي هنا، اللي يخلي المقام هنا بصفر لو كانت س بسالب 2، ده ملوش أصفار، وهنا سالب 2 ومكتوبة، وهنا لو كانت س بواحد. بعد ما بجيب المجال بختصر، بجيب الاختصار على طول. هنقول ن س هتساوي، هختصر المقدار الثلاثي اللي فوق مع اللي تحت، وهختصر هنا س ناقص 1 مع س ناقص 1. اتبقى معايا في الدالة الأولى فوق ما تبقاش حاجة، اتبقى 1، وتحت س زائد 2، زائد الدالة التانية اتبقى فوق س زائد 1 وتحت س زائد 2. مقامات متشابهة، هاخد مقام 1 وأجمع البسط عشان دي مسألة جمع، فهنقول س زائد 2، ولما أجمع البسط يبقى س زائد 1 زائد 1 هتساوي، فس زائد 1 زائد 1 دي أصلا س زائد 2، هتروح مع الإيه؟ هتروح مع المقام، هيتبقى. نشوف المسألة اللي بعد كده. مسألة على الاحتمالات. إذا كان ألف وب حدثين من فضاء العينة لتجربة عشوائية، وكان احتمال الألف ب5/10 واحتمال الب 4/10 واحتمال التقاطع ب1/10، هو عايز احتمال ألف اتحاد ب. احنا عارفين قانون الاتحاد، احتمال ألف اتحاد ب ده بيساوي احتمال الألف زائد احتمال الب ناقص احتمال التقاطع. احتمال الألف زائد احتمال الب ناقص احتمال التقاطع، وعوض في القانون، مش هعمل أي حاجة جديدة. احتمال الألف هو مديهولي ب5/10، زائد احتمال الب 4/10 ناقص احتمال التقاطع ب1/10. 5/10 زائد 4/10 9/10 ناقص 1/10 يديني 8/10، وده احتمال الاتحاد. طيب بعد كده عايز احتمال ب ناقص ألف أو ب فرق ألف. احتمال ب ناقص ألف، احتمال ب ناقص ألف ليه قانون برضو، وهو عبارة عن احتمال الب ناقص احتمال التقاطع، ألف تقاطع ب. طيب احتمال الب هعوض، احتمال الب هو اداهولي ب4/10 ناقص احتمال التقاطع ب1/10، 4/10 ناقص 1/10 هيديني 3/10. نشوف المسألة اللي بعد كده. السؤال التاني، ألف اختر الإجابة الصحيحة من بين الإجابات المعطاة. 1. المعادلة س ص بتساوي 3، دي معادلة من الدرجة الكام في متغيرين. طيب أنا هنا س أس 1 وص أس 1، فدي بتكون معادلة من الدرجة التانية. شوف الأسئلة اللي بعد كده. إذا كان مجال الدالة د حيث د س بتساوي 3 على س زائد ك، هو ح فرق -2، فإن الكاف تساوي كام؟ طيب إحنا عارفين إن المجال هو ح فرق أصفار المقام، يعني ده المجال اللي اداهولي، يعني دي أصفار المقام،
يعني لما أعوض في المقام عندي بسالب 2 يبقى أساوي المقام بعد كده بالصفر، يعني دي القيمة اللي تخلي المقام بصفر. طيب، فأنا هعوض عن السين بسالب 2 وبعد كده أساوي المقام بالصفر. فهنقول سالب 2 زائد كاف هيساوي صفر، عشان دي أصلا أصفار الإيه المقام. أودي سالب 2 بعكس الإشارة وتكون كاف بتساوي 2. الاختيار الأول ألف. أبسط صورة للدالة ن، حيث ن س بتساوي 3 ناقص س على س ناقص 3، حيث س لا تساوي 3. مسألة موجودة في كذا امتحان واتكلمنا عليها قبل كده، إن أنا آخد من البسط سالب واحد عامل مشترك عشان أختصر البسط مع الإيه؟ مع المقام. هنقول ن س هتساوي، هناخد من فوق سالب واحد عامل مشترك ونفتح قوس، هيتبقى عندي س ناقص 3. أنا رتبت بس مش أكتر. وفي المقام عندي س ناقص 3، دول هيروحوا مع بعض، اختصر البسط مع المقام، هيتبقى عندي سالب واحد، وهيكون الاختيار د. اوجد قيمة كل من أ وب، علما بأن واحد واتنين حل للمعادلتين. ده زوج مرتب هو حل المعادلتين، يعني يحقق المعادلتين. المسقط الأول هو س والمسقط التاني هو ص، فأنا كل س وص هتقابلني في المعادلتين هشيلهم واكتب واحد وكام؟ واحد واتنين. طيب، نيجي للمعادلة الأولى. هشيل السين واكتب واحد، واحد في ألف بألف، زائد هشيل الصاد واكتب اتنين، اتنين في ب باتنين ب، كل ده بيساوي سالب خمسة، ودي المعادلة رقم واحد عندي. المعادلة التانية هشيل السين واكتب واحد، واحد في اتنين ألف باتنين ألف، زائد وهشيل الصاد واكتب اتنين، اتنين في ب باتنين ب، ده بيساوي اتنين، ودي المعادلة التانية. عندي معادلتين من الدرجة الأولى في متغيرين أقدر أحلهم مع بعض بالحذف أو التعويض. الأسهل إن أنا أحلهم بالحذف. طيب، عشان أحل بالحذف لازم وعامل الحد الأوسط هنا يكون هو المعامل لكن مع اختلاف الإشارة. طيب، يعني أنا هضرب المعادلة الأولى في سالب واحد عشان أخلي دي سالب اتنين. هنضرب المعادلة الأولى في سالب واحد ونكتبها تحت المعادلة التانية. سالب واحد في ألف بسالب ألف، سالب واحد في اتنين ب بسالب اتنين ب، هيساوي سالب واحد في سالب خمسة بخمسة. بعد كده هنقول بالجمع. لما أجمع اتنين ألف ناقص ألف هيديني ألف، والاتنين ب هتروح مع الاتنين ب، اتنين زائد خمسة هيساوي سبعة. يبقى كده ألف بتساوي كام؟ ألف بتساوي سبعة. هعوض في المعادلة الأولى أو المعادلة التانية عشان أجيب قيمة الب. نعوض في المعادلة الأولى، يبقى ألف بسبعة، يبقى سبعة زائد اتنين ب بيساوي سالب خمسة. ودي السبعة بعكس الإشارة تكون اتنين ب هتساوي سالب خمسة ناقص سبعة سالب اتناشر. هقسم على الاتنين تكون الب بتساوي سالب ينزل، واتناشر على الاتنين فيها الستة، وتكون قيمة الألف، يعني الألف هتساوي سبعة، وعايز قيمة الألف والب هتساوي سالب ستة وهو المطلوب. السؤال التالت ألف، اختر الإجابة الصحيحة من بين الإجابات المعطاة. إذا كان ألف وب حدثين متنافيين من فضاء عينة في تجربة عشوائية، فإن احتمال ألف تقاطع ب، طالما هما حدثان متنافيان فإن ألف تقاطع ب بيكون فاي. لكن لو قال لي حدثان متنافيان وعايز الاتحاد هيكون عبارة عن احتمال ألف زائد احتمال الب، فهنا التقاطع فيديني فاي. السؤال التاني، إذا كان س زائد 3 ص بيساوي 7، فإن س زائد 3 في ص زائد 5 يساوي كام؟ طيب، احنا هنشتغل على المقدار التاني الأول. عندي س زائد التلاتة تتضرب جوه مرتين، هضربها في الصاد واضربها في الخمسة. تلاتة في صاد بتلاتة صاد، زائد تلاتة في خمسة بخمستاشر، كل ده هيساوي. طيب، أنا عندي س زائد تلاتة صاد أصلا بتساوي سبعة، فأنا هشيل س زائد تلاتة صاد وأكتب مكانها كام؟ هكتب مكانها سبعة، فيطلع سبعة زائد خمستاشر هيديني 22، ويكون الاختيار ألف. السؤال التالت، عايز المجال المشترك للكسرين الجبريين ن واحد س بتساوي 3 على س تربيع ناقص واحد، ن اتنين س بتساوي 4 س على س تربيع ناقص س. عشان أجيب المجال المشترك للدالة الأولى والدالة التانية أنا بجيب مجال الدالة الأولى ومجال الدالة التانية وبكتبهم في مجموعة واحدة. نجيب م واحد هيساوي فرق أصفار المقام الأول. هاخد المقام أساويه بالصفر، س تربيع ناقص واحد بتساوي صفر. بعد كده هنحلل، س تربيع ده ناقص واحد، ده فرق بين مربعين، س وس، واحد وواحد، واحدة موجب واحدة سالب. نقسمهم مسألتين، كل ده طبعا بيساوي الصفر.
س زائد واحد بيساوي صفر، يعني س هتساوي سالب واحد، وس ناقص واحد بتساوي صفر، يعني س هتساوي واحد. يبقى مجال الدالة الأولى ح فرق سالب واحد وواحد، سالب واحد وواحد. ومجال الدالة التانية م اتنين هيساوي ح فرق أصفار المقام التاني. ناخد المقام التاني هو كمان نساويه بالصفر، يبقى س تربيع ناقص س بيساوي صفر. ناخد السين عامل مشترك، هيتبقى عندي س ناقص واحد، كل ده بيساوي الصفر. نقسمهم مسألتين، لا إما س تساوي صفر، لا إما س ناقص واحد بيساوي صفر ومنها س هتساوي واحد لما أودي الواحد بعكس الإشارة. يكون مجال الدالة التانية صفر وواحد. المجال المشترك الميم باخد المجالين مع بعض وبكتبهم في مجموعة واحدة مراعاة عدم تكرار أي عدد، فهيكون السالب واحد والواحد، وبعد كده الصفر والواحد هنا مكتوب فمش هكتبه تاني، ويكون الاختيار ج ح فرق الصفر والواحد والسالب واحد. باستخدام القانون العام اوجد في ح مجموعة حل المعادلة س تربيع ناقص 6 س زائد 4 بيساوي صفر مقربا الناتج لثلاثة أرقام عشرية. طبعا احنا عارفين بنكتب القانون الأول، س هتساوي سالب ب موجب أو سالب الجذر التربيعي ب تربيع ناقص 4 ألف ج على 2 ألف. وبعد كده بجيب قيمة الألف والب والجيم من المعادلة. الألف عندي هي معامل السين تربيع بواحد، الب معامل السين أخدها بنفس الإشارة سالب ستة، والجيم هو الحد المطلق يكون بأربعة. بعد كده هعوض في قانون العام، يبقى س هتساوي سالب ب سالب في سالب بموجب تبقى ستة، موجب أو سالب الجذر التربيعي ب تربيع سالب ستة تربيع بستة وتلاتين ناقص أربعة في ألف بواحد في جيم بأربعة، كل ده على اتنين في ألف يعني اتنين في واحد. نجيب القيمة اللي تحت الجذر، يبقى س هتساوي ستة موجب أو سالب الجذر التربيعي، هنا أربعة في واحد بأربعة، أربعة في أربعة بستاشر، ستة وتلاتين ناقص ستاشر هيديني عشرين، على اتنين في واحد باتنين. بنقسمهم بعد كده مسألتين، بناخدها مرة بالموجب ومرة بالسالب، وتكون السين هتساوي ستة زائد جذر عشرين على الاتنين، وهنا س هتساوي ستة ناقص جذر عشرين على الاتنين. قال لي مقربا الناتج لثلاثة أرقام عشرية، فاحنا هنفتح الآلة الحاسبة عشان نجيبها لأقرب ثلاثة أرقام عشرية. هنكتب ستة زائد الجذر التربيعي عشرين على الاتنين، هتطلع عندي بخمسة، ناخد تلات أرقام وميتين ستة وتلاتين من ألف، يبقى هنا س هتساوي خمسة وميتين ستة وتلاتين من ألف. بعد كده هنجيبها القيمة السالبة، هنخليها سالب، ندوس يساوي، هتطلع عندي سبعمية تلاتة وستين من ألف. القيمة التانية س هتساوي سبعمية تلاتة وستين من ألف. بعد كده أكتب له مجموعة الحل، أكتب قيم السين خمسة وميتين ستة وتلاتين من ألف وسبعمية تلاتة وستين من ألف. شوف الأسئلة اللي بعد كده. السؤال الرابع، إذا كان ن س بيساوي س تربيع ناقص اتنين س على س ناقص اتنين في س تربيع زائد اتنين، دي ن س. هو عايز ن أس سالب واحد س، يعني عايز المعكوس الضرب للدالة، وبعد كده أجيب المجال. معكوس الضرب إن أنا بخلي المقام في البسط والبسط في المقام. هنقول ن أس سالب واحد س هتساوي، وأشقلب الكسر، هنا س ناقص اتنين في س تربيع زائد اتنين، وناخد بالنا إن المقدار ده ما ينفعش يتحل، تمام. والمقام بالمرة ناخد السين عامل مشترك، هيتبقى عندي س ناقص اتنين. كده أنا جبت ن أس سالب واحد س. طيب نجيب المجال، يبقى المجال هيساوي ح فرق أصفار البسط وأصفار المقام. مجال ن أس سالب واحد س أو مجال المعكوس الضربي بيختلف عن مجال الدالة. مجال الدالة بس ح فرق أصفار المقام، لكن المجال المعكوس الضربي ح فرق أصفار البسط وأصفار المقام. اللي يخلي البسط هنا بصفر لو كانت س باتنين ودي ملهاش أصفار، واللي يخلي المقام بصفر لو كانت س هنا بصفر، ولو كانت س هنا باتنين فالاتنين مكتوبة مش هكتبها تاني.
فالمجال هو الاتنين والايه، الاتنين والصفر. بعد كده نجيب الاختصار. بعد ما جبت المجال هجيب الاختصار، يبقى ن أس سالب واحد س هيساوي، هختصر س ناقص اتنين مع س ناقص اتنين، هيتبقى عندي س تربيع زائد اتنين على السين. المطلوب التاني بيقول لي إذا كان ن أس سالب واحد س بيساوي تلاتة اوجد قيمة السين. يعني هاخد المعكوس الضرب للدالة، هاخد كل ده واساويه بالتلاتة واجيب قيمة السين. هنقول س تربيع زائد اتنين على السين، كل ده بيساوي كام؟ بيساوي تلاتة. التلاتة دي مقامها كام؟ واحد، وبعد كده هعمل مقص. واحد في س تربيع زائد اتنين بس تربيع زائد اتنين هيساوي تلاتة في س بتلاتة س. نجيب بعكس الإشارة، يبقى س تربيع ناقص تلاتة س زائد اتنين، كل ده بيساوي صفر. عبارة عن مقدار ثلاثي، كام في كام يديني اتنين مجموعهم تلاتة، هيكون اتنين في واحد. هنحلل، س تربيع تبقى س وس، الاتنين اتنين في واحد، إشارة الحد الأخير موجب، الاتنين ياخدوا إشارة الحد الأوسط. هقسمهم مسألتين، س ناقص اتنين بيساوي صفر، ومنها س هتساوي اتنين لما أودي بعكس الإشارة، وس ناقص واحد بيساوي صفر، ومنها س هتساوي واحد. وتكون قيمة س هتساوي واحد، لأن الاتنين مرفوضة عشان الاتنين لا تنتمي للمجال المعكوس الضربي. هقول له هنا الاتنين لا تنتمي لمجال ن أس سالب واحد س، إذا قيمة س هي س بتساوي واحد. مستطيل طوله يزيد عن عرضه بمقدار 3 سنتي ومساحته تساوي 28 سنتيمتر تربيع. اوجد المحيط. عشان أحل مسألة بالشكل ده أنا لازم أجيب الطول والعرض. أولا قانون المحيط عبارة عن الطول زائد العرض في اتنين، يعني اتنين في س زائد ص. لو أنا افترضت إن الطول بس والعرض بصاد، فده قانون المحيط. يبقى أنا محتاج معادلتين في متغيرين السين والصاد، واجيب قيمة السين وقيمة الصاد عشان اقدر اجيب المحيط. طيب، قال لي مستطيل يزيد طوله عن عرضه. انا هفرض ان الطول س والعرض هو صاد. الطول يزيد عن العرض يعني س ناقص صاد بمقدار قد ايه؟ بمقدار 3 سم، ودي المعادلة رقم واحد. ومساحته بتساوي 28. انا فرضت ان الطول هو س والعرض هو صاد. طب مساحة المستطيل بتساوي الطول في العرض، يعني س صاد او س في صاد هيساوي كام؟ 28، عشان دي المساحة، ودي المعادلة رقم اتنين. كده عندي معادلة من الدرجة الأولى ومعادلة من الدرجة التانية، أقدر أحلهم مع بعض بطريقة التعويض. ثبت السين وأدي الصاد بعكس الإشارة. هقول السين هتساوي 3 زائد صاد. بعد كده أقول له بالتعويض من المعادلة واحد إلى المعادلة اتنين. هعوض في المعادلة التانية، كل سين هتقابلنا أشيلها وأكتب مكانها 3 زائد صاد. أعتقد حلينا زيها كذا مرة. هنقول 3 زائد صاد في صاد بيساوي 28. هضرب الصاد جوه مرتين، 3 في صاد بتلاتة صاد زائد صاد في صاد بصاد تربيع. هجيب ال28 بعكس الإشارة، ناقص 28 بيساوي صفر. هرتب المقدار، يبقى صاد تربيع زائد 3 صاد ناقص 28 بيساوي صفر. مقدار ثلاثي يقبل التحليل. كام في كام يديني 28، والفرق بينهم 3. هلاقيها 4 في 7. 4 في 7 ب28، و7 ناقص 4 يديني 3. يبقى الصاد تربيع صاد وصاد 28. 4 في 7، إشارة الحد الأخير سالب، العدد الكبير ياخد إشارة الحد الأوسط، والتاني عكسه. نقسمهم مسألتين، طبعا كل ده بيساوي الصفر. صاد ناقص 4 بيساوي صفر، ومنها صاد هتساوي كام؟ 4. صاد زائد 7 بيساوي صفر، ومنها صاد هتساوي سالب 7. ده مرفوض عشان أنا بجيب الطول دايما بالموجب، مفيش طول بالسالب. طيب أنا جبت قيمة الصاد. هعوض في المعادلة الأولى أو المعادلة التانية عشان أجيب قيمة السين. تعال نعوض في المعادلة الأولى. طيب، هنا س بتساوي 3 زائد صاد، يبقى ومنها س هتساوي 3 زائد صاد بكام؟ صاد ب4، يبقى س هتطلع ب7. طيب أنا كده جبت قيمة السين اللي هو الطول، وجبت قيمة الصاد اللي هو العرض. عايز المحيط. هقول له المحيط بيساوي 2 في الطول زائد العرض، يبقى 2 في طول زائد العرض س بكام؟ ب7، وصاد ب4. 4 زائد 7
كل ده هيساوي 2 في 4 زائد 7 يديني 11. 2 في 11 ب22 سنتي، والمحيط بيقاس بالسنتي والمساحة تقاس بالسنتيمتر المربع. السؤال الخامس: ألف، اختر الإجابة الصحيحة من بين الإجابات المعطاة. إذا كان للمعادلتين 3 س زائد م ص بيساوي 5 وكاف س زائد 6 ص بيساوي 15، عدد لا نهائي من الحلول في ح فح. عدد لا نهائي من الحلول يعني المستقيمان منطبقان، واحنا عارفين لو هو عدد لا نهائي من الحلول فمعامل السين على معامل السين هيساوي معامل الصاد على معامل الصاد بيساوي الحد المطلق على الحد المطلق. فأنا هنا هقسم 3 على كاف هتساوي معامل الصاد على معامل الصاد م على 6 هيساوي الحد المطلق على الحد المطلق هيساوي 5 على 15. هشتغل كل نسبة مع النسبة المعلومة عشان أجيب قيمة الكاف وقيمة الميم. نجيب قيمة الكاف الأول ما بين النسبة الأولى والنسبة الثالثة عشان يكون عندي مجهول واحد، وهعمل مقص عشان أجيب الكاف. يبقى الكاف هتساوي 3 في 15 على 5. 3 في 15 على 5. 3 في 15 ب45. 45 على 5 فيها 9. بعد كده نجيب قيمة الميم. هعمل هنا مقص ما بين النسبة التانية والنسبة التالتة. يبقى الميم هتساوي 6 في 5 على 15. 6 في 5 ب30. 30 على 15 فيها 2. يبقى كده الميم ب2 والكاف ب9. يبقى 2 في 9 هيديني 18. السؤال الثاني في السؤال الخامس: مجموعة أصفار الدالة د حيث د س بتساوي س تربيع زائد 25 هي. عايز مجموعة أصفار الدالة. عشان أجيب أصفار أي دالة أنا باخد الدالة وأساويها بالصفر، فنقول س تربيع زائد 25 بيساوي صفر، وأدي بعكس الإشارة يبقى س تربيع بيساوي سالب 25. ناخد الجذر للطرفين يبقى س هتساوي الجذر التربيع لسالب 25. طبعا احنا عارفين الكلام ده بفاي عشان ليس لها حل في مجموعة الأعداد الحقيقية، يكون الاختيار د. الدالة دي ملهاش أصفار فيكون أصفار الدالة فاي. السؤال الثالث: إذا كان س ناقص 4 و5 بيساوي 3 وص زائد 2. تساوى زوجين مرتبين. عند تساوى زوجين مرتبين بساوي المسقط الأول بالمسقط الأول والمسقط الثاني بالمسقط الثاني. هو عايز س زائد ص يعني هجيب قيمة السين وقيمة الصاد. هنساوي المسقط الأول بالمسقط الأول يبقى س ناقص 4 هتساوي 3، وأدي الأربعة بعكس الإشارة منها س هتساوي 3 زائد 4 7. وهساوي المسقط الثاني بالمسقط الثاني ومنها ص زائد 2 تساوي 5، وأدي بعكس الإشارة ص هتساوي 5 ناقص 2 يديني 3. هو عايز س زائد ص يعني 7 زائد 3 هيديني 10. آخر مسألة في الامتحان: إذا كان ن واحد ونون 2 كسرين جبريين. ن واحد س بيساوي 2 س على 2 س زائد 4. ن 2 س بيساوي س تربيع زائد 2 س على س تربيع زائد 4 س زائد 4. هو عايز يثبت إن ن واحد بتساوي ن 2. عشان أثبت إن دالة بتساوي دالة بثبت إن الاختصار بيساوي الاختصار والمجال بيساوي المجال، فأنا بشتغل عليهم كأنهم مسألتين بالظبط. نشتغل على الدالة الأولى. هنقول ن واحد س هتساوي حل البسط والمقام نجيب المجال وبعد كده نختصر. 2 س تنزل زي ما هي. في المقام أنا عندي الاتنين عامل مشترك، هيتبقى عندي س زائد 4 على 2 فيها الاتنين. بعد كده نجيب المجال م واحد هيساوي ح فرق أصفار المقام اللي يخلي المقام هنا بصفر لو كانت س بسالب 2. نختصر يبقى ن واحد س هتساوي الاتنين هتروح مع الاتنين هيتبقى عندي س على س زائد 2. نشتغل على الدالة التانية. هنقول ن 2 س هتساوي، نبص على البسط. أنا عندي السين هنا عامل مشترك، ناخد السين بره عامل مشترك هتبقى هنا س زائد 2. المقام عندي مقدار ثلاثي كام في كام يدينا 4 ومجموعهم 4 هلاقيها 2 في 2، فأنا هحلل مقدار ثلاثي. السين تربيع س وس، الأربعة 2 و2، إشارة الحد الأخير موجب، الاتنين ياخدوا إشارة الحد الأوسط يبقى موجب وموجب. نجيب المجال م 2 هتساوي ح فرق أصفار المقام اللي يخلي المقام هنا بصفر لو كانت س بسالب 2 وهنا كذلك سالب 2، فأنا هكتبها مرة واحدة. نختصر يبقى ن 2 س هتساوي
س زائد 2 هتروح مع س زائد 2، هيتبقى في البسط عندي س، وفي المقام س زائد 2. أنا شايف إن المجال هو المجال والاختصار هو الاختصار. هكتب له بما أن م1 بيساوي م2، وبما أن ن1 س الاختصار بيساوي ن2 س، إذا ن1 بيساوي ن2، وهو المطلوب إثباته. وبكده نكون خلصنا الامتحان. يا رب تكونوا استفدتوا معايا، وأشوفكم في الفيديو الجاي في رعاية الله.